مع موتزاريلا، انا بحبها صراحة. اعطيني خبزه بس بدي ادوقها، عرفتوا؟ اذا عجبتني كفيها، كفي البيضة، لانه كل حدا احيانا حسب الزيت اللي بيستخدم وهيك. لا طيب طيب. والله خليني ادوق. حبيبي اعطيني طيبة صحتين. صحتين. من اذا طيبة بكفيها. والله طيبة، الزيت نظيف من على فيه عن جد. لو ما هي طيبة صح يعني صح. الزيت بيلعب دور كثير كبير، عرفتوا؟ ليش خلصت بسرعة يا الله؟ بسرعة. طريقتك صغيرة يا عم. أنا عملت حساب. من هذا حساب. هذا أنت ما راح تتغيري. هلكت وأنا أعجز فيها، كلي كلي. فينا مع مرتديلا. هاي فيها موتزاريلا أكثر، فيها جبنة أكثر. هذيك ما فيها. فطرتونا لسه. دكتور طيب، مش شايفين هاي الضجة اللي بتيجي على الصبح؟ ما في أحلى من صوت الصحون والسكاكين والمعارك. لا ما حلو حبيبي، ما حلو على الصبح. شجعوك انك تاكل. حسيهم بحس في حدا عم يفرم معك. هلا انا ما اشتهيتوا تفطروا؟ في منكم كثير ما بيفطر انا الصبح. عجبتني هاي ريتش لما صار ياخر الاولاد بالفطور صار ياكل مزبوط. ما كان فيه ننزل دغري 6 7 الصبح ما عم ياكلوا كان. هلا ما شاء الله عليهم عم مثل عم يكنسوا تكنيس. هلا برجع موضوعنا، في نسبة كبيرة منكم كبيرة ما بفطروا الصبح انتم. ما له نفس. بس يشوفني هيك شغال عندي الفطور بده يقوم يفطر، فنحن بنفيد بعض، عرفتوا؟ ليش تروح تدفع على الدكاترة عبط؟ انا احلى فاتح شهية. يا حسين وفين؟ ما في حدا قدامي، كله وراه. ضحكة صوت الاجانب سمعتوا؟ شو هالشي سمعته هاي بلسانه؟ والله انا هيك عملت هيك اول. عن جد هيك؟ طبعا انا وريتش. بيجي صوتهم عريض. ريز بدك عصير apple؟ بابا ليش اخذين عني فكرة انه انا المارد السحري فورا شبيك لبيك تفضل انا بين ايديك. ها جوعانين انتو؟ جوعانين؟ لا هدول ما بنقرب عليهم هلا، هلا بتجي ماما. okay؟ okay يا حلوين؟ ها؟ ايه بناكل سوا، بناكل سوا، okay. ايه ايه. Thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you. هي ضحكة الأغنياء، عرفتوا؟ Good morning. Okay. رايكم جايبين؟ نحن عم نجيب اكل okay وكل شيء، شو ما جبنا خبز كيف ناكل يعني؟ okay وصيت على بيض، ريتش راح يجيب بيض عادي، بناكل خبز، بعد نقعد في ناكل اثنين ونروح بلاد كثير ممكن على الصبح كثير اجواء بتجنن هلا. ان شاء الله نلاقي خبز عربي، خبز عربي. عيني يا عيني، تعالوا. لما يجي البيت بس اضحك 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 بجنوا. شو؟ لا، شو هاد؟ عندي بس اضحك لهم ضحكة اغنياء بموتوا ضحك. طيبة ماما، جبنة هاي ميرا، جبنة. لا لا، سنود ما بده ياكل، خليه يروح. ريتشو كل ماما، كل حبيبي. Thank you. Thank you. بدك بيضة؟ طيب كيف؟ طيب بدها بيضة. ليش حطوا هيك اثنين؟ يلا يا ماما يلا، تعال تعالي حتى صحتين صحتين. Good morning يا احبابي، good morning بصوت الاغنياء الاجانب. بسم الله، روبيان الصبح. طيب قلت له ان شاء الله ريته الف صحة. بسم الله. يلا يا مامي كده خلي كسر الدنيا. ايوه. بالكم صدامات. خلاص ليه؟ ماما اعطيني ملح. على فكرة حب في منه حاطط جنبه بيض وحاطط جنبه جبنة جنب الروبيان، يا الله حاطط صحن وعامل. بس هلا بهالشوب هذا بهالشوب عادي زبط. انا كثير بحب الروبيان والله عن جد. شو في؟ ما بعرف، بدي اكل ريتشو. مفيد وصحي. موت انت عن يعني انت عم تاكل عن العيلة كلها. What do you want like this? This and this one. Different. It's fine like this too? شو بس حبيبي، عم عقاب الصبح. شو ساندويتش دجاج، ساندويتش جبن. هلا بس نعمل بيجمع. يا صباح الخير، كيفكن؟ شو الأخبار؟ طمنوني عنكن، إن شاء الله تكونوا بخير. شو في ما في؟ شو عاملين؟ خبروني لشوف. حبايبي التصوير كتير سهل، وهلا بشرح لكم اياه بفيديو. ما شاء الله البنوزات عليهم دغري هنا عم صوتوا كلهم صوروا فيديوهات، فبيكون الشرح مفصل اكتر. يعني سهل كتير، بس تدخلوا على الرابط رح يطلع لكم مجموعة صور مثلا لعائلات، فبتختار مثلا صورتنا بتحطوا التصوير بيطلع لكم انا لست reported اهم شي يعني، فبتضغطوا عليها وبتصوتوا. كتير كتير هين التصويت، ما بده شي وهيك بس. بس امبارحة صار ضغط على الرابط اللي نشرناه كتير، لانه يعني إنه اكيد كل المرشحين فاكيد نشروا، فلهذا السبب صار ضغط حتى يمكن وقف الرابط، ما كان يفتح معكم. كلكم كتبتوا لي تقريبا نوش ما فتح معنا الرابط. في منكم رجع حاول المسا، يعني بعد شي ساعتين ثلاثة، ففتح معه صوت. فهلا حرجع احط لكم الرابط لحتى تحسوا تصوتوا. اللي ما حس يصوتوا امبارح كان عليه ضغط، لانه ما كتير كتير هي. انشر لكم كمان فيديو بنوزاتي الناشرين كيف مثلا طريقة التصويت، كتير كتير سهلة. عم جهز حالي، إن عشان نروح نفطر. راسي رح يفجر، رح يفجر يا ويلي. يمكن لانه صرنا هالكم يوم ما عم ننام مزبوط عن جد. على فكرة انا فايقة من 8، وعم فيق بريتشو ما بده يفيق. فالمهم اخر شي فاق، يعني طلبت له قهوة وشرب القهوة تبعته. هلا خلص القهوة بروح على البوفيه مشان ياكلوا الأولاد. لا ما بدي اياهم يتقلوا بالأكل، يعني بس هيك لقمة. يا أنا بدي أحط الواقي الشمسي قبل المسكرة. أنا ما بعرف، يعني فترة ما أسبح لأنه شو اسمه، خايفة بشرتي تتحسس أكتر من مثلا مسبح. مية البحر عادي بتعقم، يعني ما في أي مشكلة عادي، عرفتوا كيف؟ بس مية المسبح بخاف منها، خاصة إنه بشرتي متحسسة هلا. واقي الشمس لازم أحطه قبل بنص ساعة حتى تاخده بشرتي مزبوط. هيك بكون أنا حبايب بشرتي قد ما فيني يعني. وبس ما في شي تاني. اليوم بدنا نخلص نلعب مع الأولاد، نعمل فعاليات. بس المشكلة الأولاد هلا ما بيتركوني، إلا بدهم يلعبوا، يعني أكيد رح ألعب معهم أنا. إنه في ألعاب مو يعني هي مو ما هي كبيرة أكيد مقارنة بالألعاب اللي رحنا عليها أكيد هي ولا شي قدام الأولاد. بس عن جد ما في أي حجز، كل شي صار بسرعة بسرعة بسرعة. فحتى هون بالفندق طلعوا لا في تياب، ما في شي، ما في شي. النوش أول مرة بتطلع هيك طلعة عن جد. فكرمال هيك طلعة كلها فجائية، بس كمان جبناها على مكان كتير بيحبوه هنن، في ألعاب وهيك. فهلا ما بيتركوني الأولاد، بدنا نلعب بدنا نساوي ما بعرف شو. عندي شغل كتير اليوم بس لنرجع على البيت أنا وأنتو. واللحظة اللي بنوقف قدام رايحين لحتى نفطر، بس الأجواء بتجنن اليوم، الجو حلو. هون الناس مبلشة، شايفين؟ وين يا ماما؟ وين وين؟ أنا بعرف أسبح. أنت بتعرفي تسبحي؟ إيه. يلا. ما حطوني هيك هيك. ما حط لك هيك وهيك؟ لا. منيح الحمد لله انه الفطور للساعة 11، ولا كان ريتشو اكلنا بلا ملح. فهلا رايحين نفطر. بتعرفوا مشان الاولاد كمان اوقات ريتشو يجوعوا اكثر يعني. فهلا بنفطر. انا والله حفطرهم شيء على الخفيف، بما رح احط لهم شوية شغلات هيك على الخفيف الاولاد. هلا هون ما شيء فيه، حط لهم مرتديلا من هي، ما رح كتر، رح اعمل تشكيلة الكل. حط لهم بندورة وشيء الاولاد. هلا هون ما شيء فيه، حط لهم مرتديلا من هي، ما رح كتر، رح اعمل تشكيلة خيار بندورة بصحن واحد مشان ما كتر صحون، عرفتوا؟ هي هيك، هي ما بعرف اذا رح ياكلوا منها، فما رح كتر من الشغلات. عرفتوا؟ هيك على الخفيف. سنيكي سان. ايه ماما. ايه يلا تفضلي تعالوا معي الكل. حط لهم بندورة وشيء هون باقي الأقسام. حشائش، بس لا ما لهم حشائش يعني كثير. جبنة توم جيري اللي بيحبها ريتشو. ايدك ايدك ايدك. فكرت بايدك ما انتبهت. لا ماسك الهاي شو بدي؟ انت شو؟ okay الحق عليكم، الحق على قلبه عليكم. انبسطي يلا. انا شو دخلني؟ هذا موجود محرم يعني حب لشيلها. بس حبيبي بس يا عمري. اولاد عم تاكل اختي. طيب اولاد قلت لي، يعني ابو الاولاد ما عم ياكل؟ هات هي لشيلها من الارض. ايوه لبنه. ايه لبنه. ما بدي اكتر هيك. ها؟ ما بدي اكتر. حطي حياتي، حطي عادي بيتاكلوا معنا، لا تاكليها. من امبارح فرمنا بطاولة على اساس ما بدي اكتر، صوتي ما عم يطلع، عم صور بدون صوت معكم على سناب العائلة، عرفتوا؟ ماني مصحصح لسه، بدنا تصحصحين عليكي. هدول جبناهم كثير بيحبون. جيبون كلهم لانه عن جد الاولاد اكثر شيء ياكلوا من هذيك راح يحبوهم، راح يضربوا منهم هدول، انا بعرف. خلص حبيبي مو محمصين كثير. خلص المحمصين خلص. مو محمصين. هذيك جبنه chicken فما بياكلوا منها. هذيك مع شو هذيك؟ ليش ما شكلتوه؟ دجاج. بروتين طيب الصبح. البلا البروتين تبعنا على الصبح. شو عم يبيع؟ شو عم يطبخ؟ شو هاي؟ هي نفسهم عم يعملوا. كثير. okay. هي خفيف لطيف يكون مضبوط. شو هاي بلاها بلاها ست راسي، بلاها. راسي هاي جبنة، ناخذ لنا الخيار وبنطر شوي الجبنة، كروسانات هيك على الخفيف. توست. واحد يروح يجيب 15 بيضة. شو بيض بيض بدك بيض؟ حط لكم شوية كروسان وهيك. شو عم تقول له بعد لي للولد؟ شو بتكون هلا؟ طيب اعطيه الصحن للولاد. ايه. شو الأوروبي؟ ضحكة الأجانب. شوفي فطوري الأوروبي، ريتشو الأوروبي. وين طاولتنا ست راسي؟ هلا بلشت قادر اني احكي. ابني ضيعت الطاولة كمان. خدنا عليها، دلونا دلونا يا اولادي يا احبابي، دلونا. روبيان وشوية. شفت حدا خلط الروبيان مع البيض. انا المارد السحري فورا شبيك لبيك، تفضل انا بين ايديك. ها جوعانين انتو؟ جوعانين؟ لا هدول ما بنقرب عليهم هلا، هلا بتجي ماما. okay okay يا حلوين. ها ايه بناكل سوا، بناكل سوا. okay ايه ايه. شو عم تقول له بعد لي للولد؟ شو بتكون هلا؟ طيب اعطيه الصحن للولاد. ايه. ليش شوي جوعان يعني شوي. لا ماما ما في صحن ثاني، هات صحن ثاني. باخذنا هدول للولاد كثير بيحبون، طيبين. هلا بيقضوها كرواسون، جبنة، توست الجبنة بحكي لهم منه. شفتوا؟ هيك. هذا التوست ما بعرف إذا رح مو توست، الكرواسون. آخذ. Excuse me. يا ولي يا ريتشو، هيك شيء ريتشو بده يحب مع اللبنة وشي. شفتوا؟ okay. شو بدكم كمان؟ بس تفضلوا. كل شيء ثاني؟ تعالوا رح اخذ لهم كب حب. يعني كلهم هيك ما حسيت اخذنا شيء. موت المرة الاحمر موت فيها. اما الاحمر الفيلم طلعوا كيف كانوا حاطينهم، شكلهم بشهي عن جد. في هون بيض وما بيض. شوفي شوفي هاي شو بدك؟ ما بعرف شو هاي. ما لك اياها يا عمي، والله علم علمك شو هي ما بعرف. بتوقع عم نحط فيها بطاطا. اللف اللحمة. إيه بس كان عندي بس اخذ شوي خضرة خيار ما عم بلاقيها. سخنة بعرف. تعي يلا مطلعينها من الجلاج هو سخن. لسه حاطين شوية خيار بندورة واللبنة والجبنة فواكه هون. شوفي ما في خيار.